بسم الله الرحمن الرحيم. section النهاردة هيكون عن ال emission spectroscopy or to be more specific عن ال fluorimetry. في وجود اللايت الانالايت molecules بتgain energy وتتحرك من ال ground state لل excited state. في ال excited state ال molecules بتلوز ال energy ويحصل لها relaxation من ال excited state ترجع تاني لل ground state. ال energy lost in case of the luminescent compounds بتكون lost in the form of heat and light. as long إن إحنا بنتكلم على excitation of molecules not atoms فيبقى إحنا بنتكلم عن تكنيك اسمه الفلوريمتري. It's important to remember إن all luminescent compounds بيعملوا absorption للlight، لكن مش كل ال absorbing compounds بيفقدوا الانرجي عن طريق الهيت واللايت، ممكن يكونوا بيفقدوا الانرجي in the form of heat only. الديفايس اللي مسؤول إن هو يقيس ال emitted radiation أو الفلورسنس اسمه الفلوريمتر. الفلوريمتر مكون من light source، excitation monochromator، قدامهم السامبل سيل، بيكون perpendicular عليهم ال emission monochromator والديتكتور. اللي بيفرق الفلوريمتر عن السبكترومتر اللي كنا بنقيس بيه الابزوربنس هو إن اللايت سورس هنا بيكون perpendicular على الديتكتور، أما في السبكترومتر كنا بنلاقي إن اللايت سورس بيكون parallel للديتكتور. تاني حاجة إن هنا عندي 2 monochromators، excitation monochromator قدام اللايت سورس و emission monochromator قدام السامبل سيل. أما في السبكترومتر كنا بنلاقي إن إحنا عندنا 1 monochromator. هنا بنشوف التو كيرفز الإكسايتيشن والإميشن كيرف. الإكسايتيشن كيرف بنشوف عنده اللامدا ماكس أبزوربشن، وعند الإميشن كيرف بنشوف الماكسيمم لامدا، وهي دي اللي بناخد عندها الريدنجز أوف الفلورسنس أو الإميشن. بنلاقي إن اللامدا إميشن بتكون عند longer wavelengths من اللامدا إكسايتيشن، لأن في وجود اللايت قلنا إن الانالايت بيتحرك من الجراوند ستيت للإكسايتد ستيت لما بيحصل gain of energy. لما بيتحرك تاني ويحصل relaxation من الإكسايتد ستيت للجراوند ستيت ويحصل loss of energy، الانرجي اللي lost دي مش كلها بتكون lost in the form of light، في جزء منها بيكون lost in the form of heat. فبالتالي إن مش كل اللايت absorbed بيكون emitted، فبالتالي الانرجي اللي عند الاكسايتيشن بتكون أعلى من الانرجي of the emission، والانرجي هي inversely proportional للويفلينثs، فبالتالي بنلاقي إن اللامدا emission بتكون عند longer wavelengths عن اللامدا excitation. اوكي، section هيكون عايزين نتكلم عن ال determination of كينين سلفيت sample. عندنا sample من الكينين سلفيت عايزين نعرف ال concentration بتاعها. تاني حاجة هنتكلم عنها ال concentration quenching، بعدين عن ال dynamic quenching وال effect of the solvent على ال fluorescence. أول حاجة هنتكلم عنها هي ال determination of كينين سلفيت sample. عندي sample من الكينين سلفيت عايزة أعرف ال concentration بتاعها. طبعا الكينين سلفيت الستراكشر بتاعه عنده properties ان هو يعمل emission لفلورسنس، فاحنا هنقيسه عن طريق الفلورسنس. احنا عندنا stock of standard كينين سلفيت الكونسنتريشن بتاعه 50 ملي جرام برسنت، وعندي بوتل تانية من كينين سلفيت سامبل مش عارفين الكونسنتريشن بتاعها، عايزين نعرف الكونسنتريشن بتاعها. طيب عندي 3 طرق أقدر أعرف بيهم ال concentration، either إن أنا أشتغل بال calibration curve أو ال regression equation أو ال single point analysis، وهنتكلم عن كل واحدة. أول طريقة عندي هي ال calibration curve. طيب إزاي كنت بعمل construction ل calibration curve؟ عن طريق إن إحنا بنحضر serial dilutions من standard كينين سلفيت، بنحضر dilutions مختلفة من الكينين سلفيت، بإن إحنا بناخد different volumes من الستوك اللي عندي اللي هو 50 ملي جرام برسنت،
وبنحطهم في فوليومتريكس 100 مللي، وبعدين بنكمبليت للمارك بديستلد واتر. وبعدين بنحضر فوليومتريك فلاسك كمان فيها 10 مللي من السامبل، وأكمل لحد المارك بديستلد واتر. وبعدين هقيس الفلورسنس للفوليومتريكس اللي فيها السيريال دايليوشن بلس السامبل، وأعمل لهم ريكوردينج. بعد ما بنكون حضرنا السيريال دايليوشنز من ال different volumes من الكنين سلفيت من 5 مللي ل 25 مللي، نبدأ إن إحنا نقرأ الفلورسنس ريدنج عن طريق الفلوريمتر. بعدين بنقرأ الفلورسنس ريدنج of the sample اللي إحنا عايزين نعرف الكونسنتريشن بتاعهم، ونعمل لهم ريكوردينج في التيبل. دلوقتي الخطوة التانية إن إحنا نعمل plotting للكاليبريشن كيرف. الكاليبريشن كيرف بيكون الفلورسنس ريدنج against الكونسنتريشن. طيب إحنا مش عندنا concentration، إحنا عندنا volume of كنين سلفيت، وعندنا الكونسنتريشن of the stock اللي إحنا قلنا عليه إن هو 50 ملي جرام %. هنستخدم الرول بتاع CV before dilution equal C dash V dash after dilution. يعني لأول فوليومتريك فلاسك اللي هي ال 5 مللي عندي ال concentration before dilution 50 ملي جرام %، والفوليوم before dilution أخدنا في أول فوليومتريك 5 مللي، يبقى 50 times 5. نيجي للجزء التاني من الإيكويجن اللي هو C dash after dilution، هو ده اللي احنا عايزين نعرفه، والفوليوم after dilution اللي هو كملنا في فوليومتريك فلاسك 100 مللي، يبقى الفوليوم 100 مللي، هيطلع الكونسنتريشن 2.5 ملي جرام %. وهنكمل للأربعة فوليومتريك فلاسك التانيين نفس الطريقة علشان نعرف الكونسنتريشن بتاعهم. بعد ما عملنا calculation للكونسنتريشن، بعد كده بنبدأ نعمل plotting للبوينتس على الكيرف. لازم نكتب الأكسس، على الأكس أكسس بنلاقي الكونسنتريشن، ولازم نكتب اليونت بتاعتها ملي جرام %. لازم الكونسنتريشن تكون مكتوبة كاملة مفيش abbreviations. على الواي أكسس بيكون الريسبونس اللي هو هنا الفلورسنس، ولازم نكتب التايتل of the curve. بعد ما بنعمل plotting للبوينتس of the serial dilutions، بيجي بعد كده دور السامبل اللي احنا عرفنا الفلورسنس بتاعها. كان طالع لنا الفلورسنس بتاعها almost 11.2، فبنيجي على الكيرف هنا نشوف عند 11 ونعمل interpolation وننزل تحت نشوف الكونسنتريشن. الكونسنتريشن بتاعها طلع almost 3.8. اوكي، يبقى كده احنا عرفنا الكونسنتريشن of the sample عن طريق الكاليبريشن كيرف. تاني طريقة علشان أحسب ال concentration of the sample هي regression equation. regression equation ده using computer using الإكسل. الإكسل بدخله ال points اللي هي ال concentration وال response اللي هو ال fluorescence reading. بيطلع لي ال straight line equation اللي هي ال y equals a plus bx. ال y هو ال fluorescence، أوكي، وال a هي ال intercept، وال b هو ال slope، وال concentration هو ال x. طيب أنا عندي ال A وال B given، وال fluorescence of the sample هي كنا طلعناها 11.23، فباي substitution نقدر نجيب ال concentration of the sample after dilution. آخر طريقة لحساب الكنين سلفيت sample هي single point analysis. The rule of the single point analysis هي ال concentration of the sample divided by the concentration of the standard equal ال fluorescence of the sample divided by ال fluorescence of the standard. بالنسبة لل concentration of the sample هي دي اللي عايزين نعرفها، وال concentration of the standard ممكن نختار أي واحد من اللي عملناهم في ال serial dilution. For example هنختار ال 10 مللي. ال 10 مللي لما حسبناه CV before dilution C dash V dash after dilution طلعت ب 5 ملي جرام %. والفلورسنس of the sample كنا مطلعينها 11.23، والفلورسنس of the standard عند 10 مللي كان 15.52.
ازاي هنحسب ال concentration of the sample؟ بالكريس كروس، ال C standard times ال fluorescence of the sample divided by ال fluorescence of the standard هيديني ال concentration of the quinine sulfate sample in milligram%. اوكي، وهنشوف في السلايد الجاية ازاي هنشتغل ال single point analysis. Video is about fluorimetry. First of all, the determination of quinine sulfate sample using single point analysis. We're provided with the quinine sulfate stock 50 mg% prepared in sulfuric acid. We'll take from it 10 milli and add them to a volumetric 100 milli and complete till the mark using distilled water in order to have a working stock. Remember that when we approach to the mark, we use a dropper in order not to exceed the volume. Then we close the volumetric, mix well twice, forming a vortex. And now we'll prepare the quinine sulfate sample by adding 10 milli in 100 milli volumetric flask, and we'll complete till the mark using distilled water. And so, we prepared the quinine sulfate working stock and sample. Now we'll measure the fluorescence using the fluorimeter. The fluorimeter is composed of a light source, in front of it the excitation monochromator and the sample cell, which is perpendicular to it the emission monochromator and the detector. The cuvette used has 4 transparent faces. Before measuring the fluorescence of the working stock and the sample, we'll measure blank to get rid of any interference. Then we'll add the working stock and read its fluorescence. It's 15.52. Then we'll add the sample and read the fluorescence. It's 11.23.